السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في محلات اثاث ثقة. أزول فلاون كالعادة، اثاث ثقة toujours اللي طلبونا، اللي toujours اللي حوسوا علينا، toujours في les commentaires اللي دومونداو les tables salle à manger، حاب يقول les tables في géant ولا table quatre chaises ولا six chaises. اليوم راح نوريكم les modèles هذوما تاع les tables salle à manger اللي مخدومين كامل ب le hêtre massif من صنع محلات اثاث ثقة. Bon، نبدا لكم بالطابله الاولى هذه اللي خدمناها في l'ovale. الطابله هذه اللي خدمنا لها قاعدة زجاجيه بال fumé من الفوق، حاجة ما شاء الله، الله يبارك، مخدومة فيها huit chaises، 8 كراسة، capitonnage تاعها حاجة الله يبارك، la finition اللوح تاعها toujours ثاني في la finition. هاوليك كيما يقول لك la chaise تاعو، حاب يقول الكرسي ديالو مخدوم bien fini في le hêtre massif، حاب يقول خشب الزان من النوع الرفيع. Le pied تاعو هنايا اللي خدمناه toujours بال design، حاجة خشينه، حاجة كي نقول لك في الخشين في الخشين، طابله في الثقيل bien solide، تاع كيما يقول لك تاع دوام، تاع كسيب وتاع عائلة كبيرة. اللي عنده عائلة كبيرة، طابله هذه تقدر حتى t'utiliser une autre chaise، تجيبوا كما يقولوا من الكوزينة ولا تجيبوا من حبيت، يولي عندك هنا deux places، حاب يقول توكل 10 عباد. طابله هذه اللي درنا لها le prix تاعها 12 مليون 800، حاجة الله يبارك ما شاء الله، 12 مليون و800، وفيها مساعدة. Même عندنا في ال six chaises تاعها، bientôt ان شاء الله تكون حاضره عندنا هنا في الحانوت. ال six chaises تاعها اللي دارت 9 مليون 800، حاب يقولوا فيها مساعدة. Le même هذه اللي فيها 2 متر 20 في الطول تاعها، وان شاء الله تكون واجدة كما يقولوا في هذه السمانه، ان شاء الله يكون جديد. نوريكم la table هذه اللي حاجة الله يبارك، la finition toujours في le hêtre، خدمناه capitonné complet، حاب يقول كرسي ديالو capitonné complet، خدمناه même في la couleur، حاب يقول حاجة moderne، و toujours قاعدة زجاجيه من فوقها le noir fumé، فيها flammation تاعها، la flamme كامل عندها، فيها la flamme لهنايا، la flamme sur côté تاعها، وعندك هنايا toujours la finition design ب l'incision مخدومة، la finition الله يبارك. Le pied تاع واسمو حاجة في الخشين وفي الثقيل، ودرنا لهم هنا بلاصة وين تخبي فيها صوالح، حب يقول سنيوه تاع كاطو ولا les papiers mouchoirs ولا حب يقول même n'importe حاجة تقدري تحطيها هنا مدام، تخبيها هنا، كي يجوك ضياف جبدي وحطي في ال place، سنيوه complète تحطيها فيها six chaises. Le prix تاعها soit 11 مليون و800 بالمساعده. La finition هذه طابله كي نقول لكم la famille ولا العائلة الكبيرة ولا العائلة الجزائريه، هذه طابله والله العظيم غير مهمة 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 بزاف، حب يقول ما شاء الله. نولي la table هذه، la table هذه اللي راهي معروفة عندنا هنا في محلات اثاث الثقة، راه عاود تولات ثاني toujours بقوة. شو la finition تاع الكرسي ديالها، capitonnage toujours نبدلوكم في la couleur تاع ال capitonnage، درنا هذه الخطرة في ال marron في l'anti-tache، حاب يقول يولي foncé ويولي clair، حاب يقول 3 D، toujours بقاعدة زجاجيه من الفوق. الوسمو تاعها، le pied تاعها حاجة في la gabarit، حاب يقول خشينه خشينه ما شاء الله، même الثقل تاعها ثقيلة، قاعدة زجاجيه من الفوق، فيها six chaises. هذه اللي toujours مازالها ب 10 ملايين و800 وفيها مساعدة. و les clients تاعنا اللي داوها تقدروا تكومونتيو للعائلة الكبيرة في les commentaires باللي هذه طابله حاجة في الخشين، toujours حاجة خفيفة وتاع ضيق، تاع بيقول تاع عائلة صغيره. Quatre chaises، table salle à manger quatre chaises، table salle à manger quatre chaises. كيما يقول لك مش نبين لكم برك باللي عندي وحده هكذا في quatre chaises، تسمى خرجت راح داها client بالبركة عليه، عندي هكذا هي صغيرة في ال quatre chaises، حاجة ما شاء الله الله يبارك. Le prix تاعها دارت 7 ملايين و800، راحت لحاسي مسعود، الناس حاسي مسعود وناس الصحراء مرحبا بكم toujours معنا في هذا الثقة. نولي لهنايا الطابله اللي خدمناها في ال rond، quatre chaises ما شاء الله، la finition والديكور، هاو الكرسي ديالها toujours بال capitonné، حاجة toujours بال design، la finition ما شاء الله. Le bois hêtre، خدمنا لكم les pieds تاعها من تحتها حاجة خشينه، toujours من تحتها la finition، هاي لك la finition. حاجة خشينه كامل بال hêtre، pied تاعها قاعدة زجاجيه من الفوقه في ال fumé. في الاخير خاوتي وخواتاتي، في الاخير toujours واش نقول لكم، كثر خيركم اللي toujours راهم يتصلوا بينا، اللي abonnaو معنا، toujours اللي يحوسوا علينا. حنا رانا هنايا toujours باش نخدموكم، باش نفرحوكم. انتم ما عليكم غير بال j'aime، وحنا واش راح نقول لكم، سلام.